شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير الناس الكل. نسال على احوالكم وعلى اخباركم. نبداو فيديونا بصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. باش نحكي لكم من الاخر وعلى الاخر بالحق، راو لازمكم تصبروا معايا هالايامات. عندي مرمى هكا صغيرة في الكوجينة، ان شاء الله تنوريكم النتيجة كي تكمل. الدنيا هكا على بعضها، لا حاجة في بلاصتها، كلي معناها ماعوني الكل ملموم فرد بلاصة حسيل وما نحكي لكمش. باهي، شو نقول يا ربي، اليوم نهاير سبت مشيت فطرت في دارنا. الحق متاع ربي اشتهيت كسكسي من يديات ماما، نودكم ولا نشهيكم كسكسي باللحم وقرين فلفل على جنب، حاجة روعة حاجة روعة حاجة روعة روعة. الصبر وبر حسيلو. اليوم روحت شنو باش نطيب، شنو باش نطيب؟ قلت خليني نعمل مقرونة bolognaise، déjà باش نبعث منها لدار حماتي، والبقية معناتها باش نتعشاوها انا ويعقوبي ومحمد. ركبت لهنيا الصوص، نودكم ولا نشهيكم. عندي لحم مفروم، وعندي الطماطم والفلفل الاحمر، قليتهم ورايقه رند شوية ثوم، قليتهم بالكدا بالكدا، حطيت لهم تشيشه تابل وملح، امرقت لهم مش برشا وخليتها تطيب على روحها. حطيت الماء يغلي وهذه المقرونه قاعدة تتسمط. سمطت سباجيتي numéro 2، هيا هايكا قاعدة تتسمط على روحها. وحضرت لهنا قرينات الفلفل، هما مغسولين، نحيت لهم القطموره متاعهم، وباش نرميهم شوية اخر في الصلصه باش يخرجوا الريحة البنينه في الصوص نتاع المقرونه كيما نعرفوا. هكا هاو هاني باش نوريكم تويكا الكسكسي اللي فطرناه في دارنا وكل. صورت هكا شوية شوية لقطات، خير ملي ما فماش فيديو جملة. الحق نتاع ربي ما نحبش نغيب برشا عليكم وعلى القناة وكل، كيما تعرفوا يلزمني باش نهبط فيديو، حتى كان معناها انا نبدا مانيش عامله فيديو كامل متكامل، اما au moins نطلع عليكم شوية باش هكايا يجيوني des commentaires جدد. حسيلو كيما تعرفوا ولفنا ببعضنا والله العظيم. شو عاملين انتم يا جماعة؟ ان شاء الله تكونوا بخير الناس الكل. شنو دبارتكم؟ اعطيوني دبايركم، خليني انا في ال week-end كل مرة نعمل دباره متاع متابعه معانا، متفاهمين؟ نستناكم باش تكتبوا لي الدباره متاعكم، وانا بقدره ربي الجمعة هذه نعديها الكل دباير من المتابعين متاعي. الناس الكل عجبكم الخبز اللي عملناه؟ بالحق ما شاء الله، نودكم ولا نشهيكم، كان نلقى نذوقكم الناس الكل. الناس الكل عجبكم التالشت، عجبتكم اللمة في دارنا، حسيلو الناس الكل عجبتهم الفيديوهات. يا ربي نحمدك ونشكرك، ان شاء الله ديما هكا في نفس المستوى ونفس كمية الاعجاب متاع المتابعين. الحمد لله يا ربي، نشكركم الناس الكل. وخلينا تويكا نكملوا الفيديو باش نوريكم كما قلت لكم مشيتي لدارنا، وبعد نكمل نسقي معاكم المقرونه ونوريها لكم في الاخر كيفاش. هنا رميت قرينات الفلفل وك الريحة طلعت، نودكم ولا نشهيكم، والمقرونه هكا مازالت تسمع. يا جماعة هذه الصالصه نودكم ولا نشهيكم، قارة زيتها ريحتها تعمل 66 كيف، مصلي عني بي، نودكم ولا نشهيكم. وهذيا المقرونه بعد ما صمتها صبيت لها quantité متاع زيت زيتونه، هاكم تراو فيها كيفاش تلمع، باش تقعد ديما كعبه كعبه. وباش نبدا توا نسقي فيها بشوية بشوية حتى لين تدخل فيها كالصوص هذيك الكل. يا جماعة هذيا المقرونه مشخشخه، نودكم ولا نشهيكم. باش نكمل توا نزينها بك القرينه. اعوذ بالله، شوفوا قدام المغرفه استعملت الفرشيطه، المغرفه اللوح، المغرفه هذه، ال pince اللي نهزو بيه، حاسيلو قريب نمد القجر كله نتاع المغارف. حاسيلو يا جماعة زينت هذيا بالمقرونه، هاني باش نكمل نزينها تو، نحط عليها اللحم مفروم ونحط لها الفلفل نتاعها، وصحة وبالشفاء للي كلا. بالله يا جماعة شقاولكم، نودكم ولا نشهيكم، اك الريحة وك البنة، مصلي عني بي، صحة وبالشفاء للي كلا. اما تبارك الله رطل ونص يسري طيح ما شاء الله، معناها كمية كبيرة، والصوص قعدت لي زاده تبارك الله. اغزر الدنيا كيفاه والحالة، اغزرولي. حاسيلو يا جماعة، هذايا وقت اللي مشيت لدارنا لقيت ماما سي تفور في الكسكسي، تبارك الله. قليت الفلفل، الفلفل حار حار يصمت القلب، اما بنين بنين مع الكسكسي بنين، حاجة روعة. هكا ما عادش باش نقول نودكم ولا نشهيكم، قلتها برشا مرات في الفيديو. حاسيلو عملت كسكسي باللحم، قرينة فلفل، سلطة خضراء، شري بابا البن يعطيه الصحة وربي يفضلو، بنا حاسيلو شخنا شخنا شخنا. اي يا سيدي بن سيدي، نحب نقول لكم يا جماعة شو تضحيو معايا نهيرين ثلاثة. كيما قلت لكم في اول الفيديو عندي شوية مرمى في الكوجينة، تغييرات رائعة جدا، تو ان شاء الله كي نكمل نوريكم. باهي، شو نقول لكم، ما تضحيو معايا نهيرين ثلاثة هذيا، راني نهبط لكم وصفات تقدم شوية، الفيديوهات تقدم معناها مهبطتهم انا قبل في قناتي القديمة باش نسجلهم في تليفوني ونهبطه لكم. هكيكا انا القناة متاعي ما تطيحش وانتم ما تقعدوش بلاش فيديو جملة جملة، وباش ما انا رجعت الجمعة الجاية نهبط فيديوهات جدد هكيكا نلقى قناتي ما طاحتش. باهي يا جماعة. وكيف كيف زاده باش نحب نقول لكم اللي عندي خبر ما احلى من كل نهار، مش كل نهار قلت لكم القناة تفاعلت، مازلت حكاية بسيطة معناتها étape الاخرى برك، الحمد لله يا ربي presque c'est bon، اموري مريقله، ان شاء الله تنحكي لكم، نعرف تفرحوا لي برشا برشا. وفما حاجة اخرى زاده صورتها معاكم في اخر الفيديو هذايا، ما تزابيوش، وريتكم شوية من البشكوتو اللي عملته وبعته، ما شاء الله اللهم صلي على النبي، الناس الكل عجبهم الحق نتاع ربي، فايح بنين يقرمش، هشوش يذوب في الفم، نظيف مرتوب مثخم، هاكم باش تشوفوا كل شيء. هيك صحين الكسكسي، وهذا البشكوتو اللي حكيت لكم عليه لهنايا خدمته باش نحطو يطيب. هذايا بعد ما طاب ما شاء الله، شوفوا الكعبة محلاها جاي قرمش ما شاء الله، شوفك اللون اللي فيه، نودكم ولا نشهيكم. ان شاء الله عجبكم فيديونا لليوم، فيديو متنوش، داخل بعضه شوية، لما حاله لا فيه وصفه لا فيه شيء هكاكا معناها، صورت معاكم عبارة انتم موجودين معايا في الكوجينه. هذا ال week-end بتاعي كيفاش انا شنو عملت فيه بالضبط، هاني عطيتكم لقطات، ان شاء الله عجبكم الفيديو، نستنى تعليقاتكم كالعادة، ما تنساوش تشتركوا في القناة باش كل ما نهبط فيديو تجيكم notification، حطوا لي j'aime. شوفوا كل بشكوتو كيفاش عملت له l'emballage وقربطته وزينته، حطيت فيه l'autocollant فيها اسم ال page متاعي، كان تحبوا تدخلوا لها اسمها Fantaisie Pâtisserie SG، بالكشي نبدل لها اسمها ظهر لي صعيب شوية، Fantaisie Pâtisserie by صابرين ولات هي تو، ونخملها في اسم ما اسهل. حاسيلو يا جماعة نخليكم على خير، نتقابلوا ان شاء الله في فيديو جديد. مرحبا بكم الناس الكل، ونشكركم مرة اخرى على تعليقاتكم وعلى جيماتكم وعلى تفاعلكم معايا. في الامان و bye bye.